السلام عليكم. نتمنى تكونوا في تمام الصحة والعافية. الكثير منا حقيقة كيعاني من تساقط وتلف الشعر بسبب العديد من المشاكل، ومن بينها الآثار السلبية اللي كيسببها الشامبوان. واحد المكون غادي نضيفه على هاد الشامبوان كيعطي نتيجة رائعة، كينقص تقريبا ب50% من تساقط الشعر وكيحفزو على النمو. هاد المكون هو القهوة اللي كنستعملوها البن المطحون. في الحقيقة القهوة عندها فوائد كتيرة على الشعر. هي كتمنع تساقط الشعر، كتقاوم الصلع، كتساعد على تطويل الشعر، كتزيد من رطوبة الشعر واللمعان ديالو، كتغمق لون الشعر اللي كيبغي لون الشعر غامق، كتزيد من كثافة الشعر وكتخليه أكثر قوة ولمعان، وأخيرا كتمنع تقصف الشعر. غادي نمر الآن لطريقة الاستعمال، وهي طريقة سهلة جدا. غادي نحتاجو شامبوان. أنا هنا اخترت شامبوان ديال جونسون ديال الأطفال. غادي نحتاجو البن، 4 معالق من البن، وغادي نحتاجو واحد القارورة فارغة. أنا استعملت هاد القارورة ديال الشامبوان ديال جونسون اللي هي فارغة، وضعت فيها 4 المعالق ديال البن المطحون. ومن بعد غادي نضيف عليها الشامبوان، وغادي نملأ القارورة تقريبا أكثر من بعد غادي نخلطو مزيان. من بعد ما غادي نضيفو الشامبو غادي نخلطو مزيان حتى يتجانس الشامبو مع القهوة، حتى غادي نحصلو على واحد الشامبوان اللون ديالو بني. حاولوا تستخدموا واحد الشامبوان اللي هو خالي من السيليكون، خالي من البارابين، باش تحصلوا على واحد النتيجة زوينة. بالنسبة لطريقة الاستعمال، كنبلوا الشعر ديالنا مزيان بالماء الدافئ، وكنوضعوا واحد كنرجوا القنينة مزيان، كنوضعوا واحد الكمية اللي هي كافية. كنوزعوها على فروة الشعر مزيان، وكنديروا واحد المساج برؤوس الأصابع، ماشي بالأظافر، برؤوس الأصابع. كنديروا واحد المساج في الفروة ديال الرأس. كنلفوا الشعر ديالنا، كنخليوه تقريبا واحد المدة ديال 3 أو 4 حتى ل5 ديال الدقائق، ومن بعد كنقوموا بشطف الشعر بالماء اللي هو دافئ ماشي ساخن. ما عمركم تغسلوا الشعر ديالكم بالماء الساخن. ومن بعد كنشلوا الشعر ديالنا مزيان فقط بالماء، ما كنستعملوش المشط. فين ما سمعت شي وصفة على تساقط الشعر أو شي وصفة كتحفز على نمو الشعر، صراحة كنطبقها على شعري، وملي لقيت نتيجة زوينة قلت لابد أنني نشاركها معاكم. وليت كنحس بشعري صحي وأكثر قوة، وحتى التساقط نقص عندي. نتمنى تجربوا الوصفة ديال اليوم وتردوا عليا في التعليقات، وإلى اللقاء.